ونقدم الشاعر محمد عبد العزيز. تحيات الوزير الكريم وتحيات الحضور، تحياتي لكم جميعا والجمهور الجميل. في المناسبة الحلوة دي وبمناسبة المطر بتاع امبارح، أنا كاتب حاجة على المطر. عاد المطر وعاد هواه مع هوايا، وصوت الشجر بيفكرني بيك وانت معايا. كانت خطوتنا فيها الحنية واحنا مع بعضينا، وايديك في حضن ايديا وحرارة الامل بتدفينا، ونسرح ويا ذكرياتنا ونندم على اللي فاتنا، وحنين عيونك ليا وكاس الحب بيسقينا. عاد المطر وصوت الشجر، عاد المطر وصوت الشجر وكل شيء عاد، وانت فين يلي زودت بينا البعاد. وحشني صوتك وحشني كلامك وحشني حضنك وحشني سلامك، وحشني فيك كل ما فيك، يا ريت تعوز ايامي مع ايامك. انا كل يوم بحلم جواك، فكري شريك عايش بس معاك، يا ريت تعود ويجمعنا تاني القدر زي معاد المطر وصوت الشجر. وتحياتي ليكم جميعا وكل سنه وانتم طيبين، وتحياتي للفنان الجميل.